السلام عليكم يا طلابي، كيف حالكم؟ واش اخباركم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا على خير. وانتم راكم تشوفوا في هاد لا فيديو من جديد رجعت لكم. طبعا كان اخر فيديو طرأنا عليه يعني تاع الادب العربي اللي هو كنا نتحدثوا على الحقل الدلالي والحقل المعجمي، كل منهما كيف نفرقه، كل منهما واش يحكي، كيف نجبدوه من القصيدة، واش الفرق اللي بيناتهم، واش السؤال اللي يجمعها من الاثنين. دائما وابدا قبل ما نبدا في الفيديو في الشرح اكثر واكثر، ما تنساوش تحطوا جمل لا فيديو، تكومونتيو لي فيها، تبارطاجيوها لكم اصدقائكم وزملائكم، هم كذلك بحاجه به يستفادوا، افيدوهم. وابونيو لي في لاشين كان جديد اول مره تشوفوا لا فيديو هذا بالضغط على زر سبسكرايب الاحمر وفعلوا زر الجرس كي يصلكم اي جديد انزله لكم ان شاء الله دائما وابدا. انا متنشطه معاكم بزاف لنهايه العام الدراسي، ما نغيبش خلاص عليكم. انا معاكم هنايا، اي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير ولا روحوا عندي الانستغرام هنا تاعي اهضروا معايا في الخاص، نجاوبكم كامل، واحد ما نخليه ولا واحد ما نتكبر عليه، نجاوبكم كامل. اي سؤال اي استفسار روحوا عندي على الخاص. نعاود نقول احنا ما نخدموش على ليكزامان تاع الثلاثيات، احنا نخدموا على البكالوريا، لانه ليكزامان تاع الثلاثيات انا درت لكم الدروس من العام اللي فات، كاينين من تاع 2020، يعني كاينين تروحوا اليوتيوب تلقاوهم وتراجعوا الامتحان تاعكم. بصح انا قاعده نمشي لكم مع الباك، وندير لكم في الحوايج ولي موكلي اللي تحتاجوهم صح، ونعاودهم كم من مره. انا الحقل الدلالي والحقل المعجمي كنت درتهم بالتفصيل، ومع ذلك حابه نطبق في قصائد. جبت لكم بكالورياتين نطبقوا فيهم الحقل الدلالي والمعجمي في سؤال يجمعهم الاثنين مع بعض. خليكم معنا فيديو. وكما كنت قلت لكم بلي الحقل الدلالي هو عبارة على كلمات يقول لك خرج لي المجال اللي ينتمي ليه هذه الكلمات، المجال اللي ينتمي ليه هذه المجموعة من الكلمات هو الحقل الدلالي. يعني الحقل الدلالي حنايا نستنتجوا وش هو العلاقة يجمع هذه الكلمات، بينما الحقل المعجمي هو العلاقة العكسية مع الحقل الدلالي. الحقل المعجمي يعطي لك المجال واجد فاض وانت تخرج له الكلمات منه. الحقل الدلالي هو استنتاج المجال، والحقل المعجمي هو استخراج الكلمات. بار اكزومبل في القصيده يقول لك ما هي الحقل كما نقولوها، خرج لي الحقل المسيطر على القصيده. هنا يكون سألك سؤالين، الحقل الدلالي والمعجمي، هتخرج له المجال اللي هنا تكون جاوبتي على الحقل المعجمي وتخرج له الكلمات اللي هنا كنتي جاوبتي على الحقل الدلالي. يقول لك ما الحقل المسيطر في القصيده، راح يكون تخرج نوع الحقل اللي هو الحقل المعجمي. والسؤال الثاني اللي هو الكلمات اللي هما الحقل الدلالي. لذلك دركا حنايا انا كنت ديما نعطيكم كلمات ونقول لكم خرجوا منها وش هو الحقل اللي ينتمي ليه. تقولوا لي نتوما الحقل الدلالي كذا وكذا، بصح مرات يقول لك يعطيك طول الحقل ويقول لك خرج لي كلمات من النص. بار اكزومبل يقول لك حقل الطبيعه، خرجوا لي كلمات من النص. هنا يقول لك الحقل المعجمي تاع الطبيعه. نعم، تسمى تستخرج الكلمات، بصح كون نعطيك الكلمات فقط تستنتج الحقل. فهمتوا كيفاش الطريقه؟ واللي اكيد مازال عنده اشكاليه راح يشوف الدرس باه يطبق معايا دركا في التمارين. نعطيكم القصيده الاولى تلقاوها هنايا، نحطها لكم انا في المونتاج. هذه القصيده كما راكم تشوفوا كي تقراوها تحكي على شهر أيلول. هنا الشاعر يتأمل في شهر أيلول بمفاتنه وجماله وأشجاره الخلابة وحشيشه الأخضر وسمائه الصافية، والحياة فيه تكون جميلة جدا إلى من الأنهار والمياه العذبة إلى. يقول لك ما هو الحقل المسيطر في النص. هنا تجاوبوا إجابين، تخرج الحقل والكلمات. يعني هنا تحط الحقل الدلالي والحقل المعجمي. لذلك كنقول انا الحقل الغالب على القصيده كما نشوفوا الشاعر يتامل في من؟ في شهر ايلول، شهر سبتمبر، على ما قاعد يحكي بالضبط
على الأمور الطبيعية. لماذا يا أستاذة؟ لأنه كان يحكي على الأشجار، الأنهار، المياه العذبة، السماء الزرقاء، الاخضرار، هذه كامل أمور طبيعية. فالحقل المسيطر في هذه القصيدة هو حقل طبيعة، الطبيعة. دركا نقولوا استخرج الكلمات، استخرج الكلمات لمن حقل. دوكا هنا نخدمو بالحقل المعجمي. الحقل المعجمي يعطيك المجال وانت تستخرج الكلمات التي تنتمي اليها المجال هذا. لذلك الكلمات نجبدوهم بعد من النص اللي هو حقل الطبيعة. الكلمات اللي نستخرجوها هم الأنهار. كنت انا خرجتها هنايا كي جاوبت. طبعا انا الشعر ما عنديش درك، نحطه لكم فقط لا فوطو. كنت خرجتها لكم، قلت لكم الأنهار، السماء، المياه، الحقول، الأشجار والاخضرار كذلك. هادو كامل تاع الطبيعه. دركا نروحو بعد ما فهمنا القصيده الاولى نروحو للقصيده الدوزيام اللي كانت تحكي. نحطها لكم كذلك هنايا. القصيده الدوزيام كانت تحكي لنا على فلسطين والثوره والحرب اللي صارت في فلسطين والدماء اللي تسفكت والاوطان الى اخره. وكان الشاعر لهنا في القصيده هذه يمدح في فلسطين ويقول بلي هي قدس، هي بلد مقدسة، وهي قضية وحدة تهم جميع الأمة العربية. يعني مش فقط الفلسطينيين فقط يتهمهم القضية هذه، وإنما قضية الوحدة العضوية أو اللحمة الجماعية اللي هي تلم كامل العرب. قضية تهم كامل الوطن العربي بشكل عام. يعني كل البلدان العربية يهتموا بهذه القضية ويوقفوا مع فلسطين ومع إخوانهم الفلسطينيين. ذلك الشاعر كان هنا يقدس فلسطين ويذكر أهمية هذه البلد ويمدح فيها ويحكي ما جرى لها وما فعل الصهيونيين بها. لذلك قال لي استخرج حقلين. قال لي الشاعر في القصيدة هذه يوجد حقلين، هم حقل السياسي والحقل الحقل السياسي والحقل الديني. حيث الشاعر هنايا أعطالي الحقل، يعني مدلي الحقل المعجمي. دوك انا بدوري نستخرج الكلمات. انا هنايا قاعده ندير في الحقل المعجمي مش الحقل الدلالي. كنت قاعده ندير في الحقل الدلالي كان عطالي كلمات وانا نقول واش من حقل ينتمي اليه، واش من مجال ينتمي اليه. بصح هنايا ما قاليش هكا، هنا عطالي المجال. هو قال لي استخرج الكلمات التي تنتمي الى كلا المجالين. هنا قاعده ندير في العلاقه العكسيه اللي هو الحقل المعجمي. قاعده نستخرج. نبداو بالحقل السياسي كما رانا نشوفوا في القصيده. تذكرنا الثوره، تذكرنا المانيا، تذكرنا الدم، تذكرنا الاوطان والارض. هادو كامل علاقه بالسياسه، بالقضايا السياسيه. هادو كامل موجودين في القصيده. الدوزيام الحقل الدلالي اللي هو الانبياء، قدسنا، جنته، عقيدتنا، حجة الله. هادو كامل يخصوا بالدين، كلمات دينية. نرجع نعاود نقول انا هنا قاعده ندير في الحقل المعجمي. علاه؟ لانه هو عطاني الحقل واجد. قال لي حقل ديني فقط انتي استخرج الكلمات. هنا حقل معجمي بصح كون عطاني الكلمات وقال لي ما هو الحقل. هنا حقل دلالي. روحوا عاودوا شوفوا الدرس وتفهموا اكثر عليا طلابي. وكما قلت لكم دائما وابدا ما تنساوش تعطيو صحابكم كامل باش يستافدوهم ايضا معاكم. وهاي القصيده الاولى والثانيه عاودوا قراوهم وعاودوا جاوبوا نتوما وفهموا عليا اكثر واكثر. نحبكم بزاف. حبيت في اخر لا فيديو نقول لكم حاجه مهمه. راح ندير بث مباشر ان شاء الله يوم الجمعه كالعاده. ديما في الويكند نديروا البثوث المباشره. لذلك طبعا درك انا راح ندير نهار الجمعه ندير لكم ظاهره الالتزام. ظاهره الالتزام نحكيو فيها ونشرحوها ونفهموا الشعر كيف يكون فيها بالتفصيل الممل وامثله عليها ونجيب لكم نصوص ايتو. نتوما وجدوا لي كيستيون على ظاهرة الالتزام واي حاجة ما فاهمينهاش وقولوا لصحابكم باه نلقى عدد كبير يتابعني ونتحفز معاكم اكثر.
كونوا في الموعد كامل يوم الجمعة إن شاء الله على الساعة 5 مساء. إن شاء الله نكونوا كامل في البث ونستفدوا كامل مع بعضنا.